طبعا دي كانت E60 M54. طبعا احنا شغالين عليها من فوق الانتك، لان العربيه فيها ميس فاير. لما شيكنا عليها لقينا الديسة بلب بتاعتها مكسوره، بس للاسف المكنه دي 525، فالديسة بتاعتها اصغر من 530 حاجه بسيطه، وبتاعتها مش موجوده، فاحنا هنضطر نركب لها الانتك تبع ال 530 بالديسة بتاعت ال 530 اللي هي بوابة الهواء اللي هنا دي. طبعا ايهاب قاعد يشتغل عليها عشان يفك الانتك. طبعا دي المكنة السوداء. طبعا هو كده بيفك خرطوم الهواء بتاع السيرفو من على الانتك عشان يدي لنفسه مجال يفك. طبعا بس الحاجات دي لازم بالراحة عشان متبقاش الشمس والحرارة، معظمها ناشف، فممكن اي حركة شوية فيها عنف ممكن الخرطوم يتكسر، تكلفنا خرطوم جديد. دلوقتي احنا بنفك البوكس تبع تجميعة الكهرباء الضفيرة اللي هو في نفس الوقت السبورت، وفي نفس الوقت السبورت. طبعا هنا عندنا 528 بالمناسبة. خليني اشرح لكم. طبعا الاخ العربية كانت جاية عندنا عادي سيرفس عادي، غير زيت غير فلتر بوجهات، وكان عنده تسريب في المية، كل ده عملناه مفيش مشكلة. فوجئت بصاحب العربية بيديني عبوة زيت صغيرة كده، مش عارف هي للأسف ضاعت، لو موجودة كنت وريتها لكم. قال لك ضيفها على زيت المكنة، بتحسن أداء المكنة، تخلي صوت المكنة حيادي، وتخلي المكنة أداءها أحسن. طبعا أنا نصحته قلت له بلاش كذا مرة، قلت له الآثار الجانبية بتاعتها إن هي دي بتسيح الزيت اللي في العربية، بتسيح الشحومات، بتسيح الكربون اللي في المكنة من جوه، اللي هو يعني تقريبا بقى هو المكنة واحد بقى ثابت على جدار المكنة. طبعا هو ما اقتنعش بالكلام دوت، وأصر إن هو يركب يحط علبة الزيت اللي هي الإضافية على الزيت تبع العربية. طبعا حطينا له الزيت ومشي بالعربية، مفيش تقريبا مسافة 40-50 كيلو لمبة الزيت معاه نورت وصوت المكنة اتغير. طبعا جابها لي تاني يوم على سطحة، ففكينا غطا التكيهات بنشيك، فعلا اللي انا عملت حسابه لقيته كل الكربون اللي على العربية والزيوت القديمة المتجمعة على جدار البلوك من الداخل ساحت، بقت بالمنظر ده، دخلت في خط الزيت وماكينة الزيت والفلتر وقعدة الفلتر وترمبة الزيت، ودخلت في مجاري الزيت ما بين السبيكة والكرنك، بهدلت الدنيا. بس يعني احنا هنعمل محاولة أخيرة، هي المكنة ما رزعتش، المكنة لسه ما رزعتش، يعني يا دوبك بس صوتها اخشن شوية كده اهوت. يعني في امل ان شاء الله باذن الله مع شوية تنظيف تظبيط ترجع زي الاول باذن الله. طبعا احنا فكينا الكارتير من تحت، فكينا غطا التكات من فوق، ولسه هنفك قاعدة الفلتر عشان هننضف مكانها، ونغسل غسلة نضيفة كده بالديزل. وانا ما انصحش بالديزل، بس احنا مضطرين عشان السهات الكاوتش، بس احنا هنحاول يعني نظبط الامور، يعني هنقول نلحق ما يمكن او انقاذ ما يمكن انقاذه. طبعا يعني دي محاولة يائسة، بس ان شاء الله تنجح. طبعا هعرفكم بالجديد ان شاء الله. بالجديد المكنة قبل ما نحط لها المادة الكيميكال ديت اللي اتحطت مع الزيت، المكنة كانت ممتازة بمعنى الكلمة. طبعا دلوقتي ربنا يستر ان شاء الله. احنا بنفك الكارتير بتاع العربية، ونفك العفشة كاملة من تحت
عشان نطلع الكارتير. ربنا يستر. ودي طبعا اي 46 كانت عندنا النهارده بتغير ريك ستيرنج اللي هي علبة الدركسيون. الحمد لله غيرنا علبة دركسيون جديدة استعمال طبعا، بس طبعا بحالة ممتازة. دي اي 46 320 بيتقال عليها ام باكج، مكنة ام 54 طبعا، بوابة كهرباء تمام. العربية على ابوها كده استيراد ورد اليابان. كل الكت اللي عليها ده اصلي طبعا فيس ليفت، وشايفين الحالة زي ما انتم شايفين كده ما شاء الله. حتى الكراسي ام. عربية ام، جنوط ام، اكسدامات ام، عتب ام، ما شاء الله. هي بتيجي ام باكج، بتيجي كده استيراد اليابان بالطريقة دي. طيب هنرجع تاني بقى لإيهاب نشوفه بيعمل ايه. إيهاب فك دلوقتي يفك مسطرة الرشاشات. طبعا هو لازم يفك الاربع مسامير دول عشان يقدر يطلع بمسطرة الرشاشات. يركنها على جنب كده، او ممكن يفك الكليبس بتاعها، هو بيجي ضغط. بس تمام كده اتفكت 100 100.